نزل المقاتل الضخم الجبار ساحة المعركة، وتحدى أن ينازله أحد من جيش المؤمنين، فلم يجرؤ أحد إلا راعيا شابا أخلص النية وتوجه إليه بكل ثقة وعزيمة إيمانية، وبسرعة وبخفة أخرج حجره من جرابه الجلدي وأسكنه مقلاعه وطوقه في الهواء بضع مرات، وسمى بالله وأحسن التصويب، فأصاب عدوه وعدو الله في رأسه فأسقطه صريعا. وقتل داود جالوت، وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. قصة تحمل رمزية هامة، ألا وهي انتصار الخير والعدل وإن بدا ضعيفا على الشر والظلم وإن بدا قويا. ولكن هل كان داود عليه السلام عندما نزل أرض المعركة الطرف الأضعف أم الأقوى عدة وعتادا واستعدادا؟ كانت الحروب آنذاك تدار بثلاثة أنواع من المقاتلين. الأول جنود مشاة يحملون أسلحة ثقيلة ودروعا وسيوفا، وأما الثاني فهم الرماة، والثالث هو سلاح الفرسان وهم رجال مسلحون يمتطون الأحصنة. ويعتبر المقلاع في يد الرامي الماهر سلاحا من أفتك الأسلحة آنذاك وأدقها في إصابة الهدف. وفي المعارك تتوازن القوى بين الفرسان والمشاة والرماة، فالمشاة هدف سهل للرماة نظرا لبطئهم، ولكن الفرسان هدف صعب للرماة لسرعة تحركهم، وبذلك يحمون المشاة من الرماة. وقد قام أخصائيون في المعارك بدراسة قوة الحجر المنطلق من مقلاع يستخدم آنذاك، فوجد أن الحجر سيصل إلى هدفه على بعد 35 مترا بعد 1 ونصف ثانية وبسرعة 122 كيلومترا في الساعة. هذه سرعة كافية أن تخترق أي جمجمة لحظة ارتطامها بها وتقتل، وإن كان الهدف رأس عملاق مثل جالوت. أي بمعنى آخر أن نبي الله داود كان يدرك نقاط ضعفه ومصدر قوته، كما أنه كان يدرك جيدا قوة خصمه ومواطن ضعفه، وأخذ بأسباب التمكين التي أمر الله بها، فلم ينزل المعركة متواكلا بذريعة الإيمان، وإنما نزل متوكلا بالإيمان أن الأخذ بالأسباب عبادة واتباع لأوامر الرحمن. لقد خطط نبي الله داود ألا يقترب ويقاتل عدو الله جالوت بسلاحه الذي اختاره، ألا وهو السيف والدرع، وإنما قاتله وقتله بالسلاح الذي تمرس عليه طوال حياته حتى أصبح به ماهرا محترفا. وبذلك كان داود عليه السلام متفوقا عسكريا ويملك تقنية متقدمة بمعايير ذلك الزمان، مما جعل جالوت بكل قوته وجبروته ضعيفا عاجزا بل هدفا سهلا لنبي الله داود عليه السلام. إن هذا ما أراد أن يوضحه الكاتب المبدع مالكوم غلادويل في كتابه الأخير داود وجالوت، ويؤكد أن قراءتنا الخاطئة جعلتنا نغفل عن دروس هامة في هذه القصة العظيمة. يتمحور الكتاب حول مفهوم القوة power، وهي الخاصية التي يفترض أن تكون عامل النصر الرئيسي الذي نبني عليه توقعاتنا، ولكن يمكن أن تصبح هذه الخاصية بعينها سببا للهزيمة. يتحدث الكاتب في كتابه عن الشجاعة والمبادرة مما يتوقع منهم أنهم ضعفاء ومغلوبون على أمرهم، ولكنهم أثبتوا أنهم قادرون على صنع المعجزات، ويسوق الأمثلة تلو الأمثلة ليثبت أن الإنسان قادر على قلب الموازين متى آمن بنفسه وقضيته وأخذ بالأسباب وتعامل مع الأحداث من منطلق القدرة لا من منطلق العجز.
ومتى قرر الإنسان العادي مواجهة عملاق أيا كان شكل هذا العملاق في حياته، فإنه قادر على التغلب عليه، لأن الخالق وضع في الإنسان قدرة كامنة لكسر القواعد التي نعتقد أن الحياة تسير بها لا محالة، في حين أن نواميس الحياة ليست كذلك. فالدخول في منافسة مع خصم أقوى منك بكثير قد يكون الدافع الكبير للفوز وهزيمة خصمك، ولو هيئ لك أن نسبة نجاحك المتوقعة ضئيلة، والسر يكمن في تخطي نقاط ضعفك وتحويلها إلى قوة. وقد سرد الكاتب قصصا تظهر لنا أن ما نراه إعاقة قد يكون السبب الرئيسي لنجاح عكس المتوقع. بل إن تحليل الحروب التي خاضتها البشرية خلال 200 عام الماضية تبين أن الدول العملاقة، وهي الدول التي تتفوق بنسبة لا تقل عن 10 مرات على أعدائها سواء في القوة العسكرية أو في عدد سكانها، انتصرت فقط في 71% من تلك الحروب على الدول الضعيفة، بينما كان من البديهي والمفترض أن تنتصر أي دولة قوية على أي دولة ضعيفة في كل مرة. يقول جلادويل: أنت لا تتمنى أن يولد طفلك ولديه صعوبات في القراءة، ولكن يمكن أن تكون صعوبات القراءة هذه هي الدافع لعمل أشياء عظيمة. ويضرب مثلا بمحام يعاني من صعوبة القراءة يدعى ديفيد بويس، والذي ترافع ضد العملاقين مايكروسوفت وآي بي إم وانتصر عليهما. فصعوبة القراءة عنده أدت إلى تطوير صفات تعويضية أخرى لديه مثل سرعة البديهة والحفظ، فأصبحا سلاحين جبارين أمام خصومه. هيلين كيلر الصماء البكماء العمياء التي تحدت كل هذا، فتعلمت الكلام والخطابة والقراءة والكتابة بلغات عدة، وحصلت على شهادة الدكتوراه وكتبت 18 كتابا. وجين دومينيك وهو صحفي وكاتب ورئيس تحرير فرنسي مشهور، أصيب عام 1995 بجلطة كبيرة في القلب، فدخل في غيبوبة لمدة 20 يوما. استيقظ بعدها بمرض عصبي نادر، فأصبح مشلولا شللا كاملا، في حين أنه في كامل قواه العقلية ولا يستطيع أن يحرك إلا جفن عينه اليسرى. وبالرغم من ذلك استطاع تأليف كتاب عن طريق إعطاء إشارة بجفنه الأيسر عندما يقرأ الحرف الصحيح عليه، وبذلك ألف الكتاب كله في عقله وكتبه حرفا حرفا على مدى عامين، وتوفي بعد يومين من نشر كتابه. وكذلك كريستي براون الذي أصيب بالشلل الدماغي ولم يستطع أن يتحرك لأعوام أو يتكلم، واعتبر متخلفا عقليا، ولكن والدته استمرت في التحدث معه وتعليمه. وفي يوم وفجأة خطف طبشورة من أخته بقدمه اليسرى وبدأ يخط بها ويتواصل مع أهله ليصبح من أفضل الكتاب والشعراء والرسامين في إيرلندا. مصطفى صادق الرافعي كان قد أصيب في سمعه بعد إصابته بالتيفوئيد وهو طفل، وفي 30 من عمره كانت حاسة السمع قد تعطلت لديه تماما وأصيب بالصمم. وبالرغم من ذلك لم تكن إعاقته مانعا من أن يحقق شهرة أدبية واسعة، حيث تصدى للكتابة والتأليف، وصارت له مدرسة في الأدب العربي تعرف باسمه. ويعد الرافعي من الأدباء أصحاب الروح الإسلامية الخالصة الذين خدموا الإسلام بأدبهم وشعرهم، ولا يزال إلى اليوم قبلة للأدباء. ويعد كتابه وحي القلم علامة فارقة في الأدب العربي المعاصر. أبو العلاء المعري الذي ولد عام 363 للهجرة، فقد بصره في 14 من عمره بعد يتمه وفقده أباه في 6 من عمره، وقد اعتزل الناس طويلا، ولكن ذلك لم يمنعه من الإبداع والتأليف. أطلق عليه رهين المحبسين، محبسه الاختياري في داره ومحبسه الإجباري،
بفقد بصره. كان أعجوبة عصره وإلى الآن في البلاغة والبيان، وعرف بأنه حكيم الشعراء وشاعر الحكماء، وكان يقول: أنا أحمد الله على العمى كما يحمده غيري على البصر. قرر صبي يبلغ من عمر 10 سنوات أن يتعلم الجودو، بالرغم من أنه فقد ذراعه اليسرى في حادث أليم. وبدأ الصبي الدروس مع مدرب ياباني خبير الذي علمه حركة واحدة فقط طوال مدة التدريب. وعندما شارك الصبي في مباريات رسمية فاز فيها جميعا الواحدة تلو الأخرى حتى وصل إلى المباراة النهائية، حيث كان الخصم أكبر منه وأقوى وأكثر خبرة. وبالرغم من ذلك استطاع الصبي أن يستخدم حركته الوحيدة وأن يفوز بالبطولة. وفي طريق عودته سأل الصبي المدرب: كيف فزت بالبطولة بيد واحدة وبحركة واحدة فقط؟ فأجاب المدرب: لقد فزت لسببين، أما الأول هو أنك أتقنت أصعب الحركات وأخطرها وأقواها على الإطلاق، وأما الثاني فإن الحركة الدفاعية الوحيدة المعروفة والفعالة ضد حركتك القاتلة هو أن يقوم خصمك بالإمساك والسيطرة على ذراعك اليسرى. هكذا أرادها الخالق ليكشف لنا عن القوة الحقيقية، القوة التي لا ترى بالعين، فهي مختبئة هناك في أعماق الإنسان، في إرادته وفي عقله وروحه. إنها قصة داود وجالوت تتنكر لنا بشتى الصور والأشكال والألوان، وتتكرر عبر العصور والأزمان لتظهر لنا بديع خلق الرحمن للإنسان.